اليوم لن نتحدث عن الشعراء، سنتحدث عن الكتاب والأدباء، عن أحد الكتاب والأدباء. بين تميم وقريش كانت هناك قبائل صغيرة، هذه القبائل تضيع وليس فيها سادة معدودون، فيكون ذكرها مهملا جدا. ومن أصغر هذه القبائل قبيلة كانت تنتسب لرجل يسمى مالك، ومالك هذا كان ضعيفا. مالك من قيس عيلان، هو من أولاد عم هوازن وثقيف، لكن خمل ذكره لأنه كان بقرب ربيعة وبقرب بنو هلال وهؤلاء المشهورون بني عذرة. فهذه القبيلة نسبت إلى أمها، وأمهم كانت مذحجية من اليمن تسمى باهلة، فكانت هذه قبيلة بني باهلة في زمانهم كان لا يعتد بها، وبالعكس كانت ربما لعل من كان ينتسب إلى هذه القبيلة، كما كانت تيم في قريش. تيم كان منها أبو بكر الصديق رضي الله عنه، ولم هو الذي ارتفع بذكر تيم، أما قبله فيقولون ويقضى الأمر حين تغيب تيم ولا يستأمرون وهم شهود، يعني لا أحد يستفتيهم، ليس لهم وزن. وكذلك كانت باهلة، رغم أن باهلة كانوا دائما يعملون خدما وحجابا وعبيدا عند الملوك وعند القبائل الأخرى. ومن مثلا كان من فرسان من مشهوري باهلة كان عصام الباهلي، الذي كان حاجبا عند النعمان بن المنذر، والذي قيل فيه نفس عصام سودت عصاما وعلمته الجود والإقدام. وكان من باهلة فصيح العرب سحبان وائل رضي الله عنه، كان صحابيا أسلم. كان وائل هذا يعني كان من أفصح، ويضرب في خطبه المثل، ولكل خطبة من خطبه اسم، عنده الخطبة الشوهاء والخطبة العرجاء والخطبة المبتورة وإلى آخره. سحبان وائل هذا لما وفد على معاوية رضي الله عنه، طبعا توفي في سنة 55 هجرية في عصر سيدنا معاوية، وفد على سيدنا معاوية ووقف يخطب منذ الصباح إلى أن كاد يقترب العصر، فقال له سيدنا معاوية: يا وائل، كادت تفوتنا الصلاة. قال له: الصلاة بين يديك، وإننا في حمد وذكر وتسبيح وتحميد وموعظة للناس. فقالوا: خطب من الصبح إلى العصر ولا تنحنح ولا سعل ولا لحن ولا كرر كلاما قاله. كان سحبان وائل من خطباء العرب، وكان باهل، وكان من باهلة طبعا صدي بن عجلان رضي الله عنه، أبو أمامة الباهلي، كان من مشاهير باهلة، ولكن كانوا أفرادا، يعني كانوا أسلموا وهكذا، فصار لهم ذكر واسم. ولما جاء الحجاج بن يوسف الثقفي كان اختار قادته الأربعة الذين فتحوا العالم. حقيقة الحجاج يعني الآن أيضا كنا دائما نمر على ذكره، وله أنصار وله أعداء، لكن الحجاج هو يعني سيدنا عمر بن الخطاب هو الذي أضاف دولا خارج جزيرة العرب أو مناطق خارج جزيرة العرب دولة الإسلام، والحجاج هو الذي أضاف معظم العالم الإسلامي الآن. هو أساء لأشخاص وظلم وتعدى واعتدى على أشخاص، على أفراد، كان يعني ظالما لأفراد، وإنما أحسن إلى أمم. هو طبعا اعتنى بالقرآن الكريم ورقمه وصحفه وضع له النقاط. فكان من قادته الأربعة الذين اختارهم طبعا كان مسلمة بن عبد الملك شقيق الملوك، لكنه كان ابن جارية فلم يكن له نصيب في الخلافة، فهو الذي فتح بلاد الروم. وموسى بن نصير فاتح الأندلس، ومحمد بن القاسم الثقفي فاتح بلاد الهند والسند، وقتيبة بن مسلم. قتيبة بن مسلم كان باهليا وفتح بلاد ما وراء النهر. بلاد ما وراء النهر هي الآن منطقة آسيا الوسطى، وهي الدول التي تضم قرغيزستان وأوزبكستان وطاجيكستان وداغستان وتركستان، التي هي الآن مناطق الإيغور في الصين، إقليم سينجيانغ. فقتيبة ابن مسلم، وهؤلاء القادة طبعا كلهم قتلهم سليمان بن عبد الملك للأسف. يعني هذه لطخة في التاريخ الإسلامي كيف يساء إلى هؤلاء الرجال. موسى بن نصير لم يقتله، وإنما قتل ابنه. فقتيبة بن مسلم عندما فتح بلاد ما وراء النهر صار يقال: وإذا قريش خلا ملكها فإن الخلافة في باهلة. وكان من باهلة رجل
حاله كان كحال أهل باهلة، نشأوا عند أمهم. وهذا الرجل كان اسمه عبد الملك، وعبد الملك ولد وما ينفع الأصل من هاشما إذا كانت النفس من باهلة. هذه قيلت قبل ظهور قتيبة بن مسلم، وبعد ظهوره صار يقال وإذا قريش خلا ملكها فإن الخلافة في باهلة. عبد الملك هذا ولد في عام 120 هجرية بعد وفاة عبد الملك بن مروان، وكان وكان أبوه اسمه قريب، كان اسمه عبد الملك بن قريب، ونشأ عند أمه ورباه جده لأمه، وكان جده لأمه اسمه أصمع فنسب إلى جده لأمه ولقب بالأصمعي. الأصمعي يا إخوان هو خزانة اللغة العربية، كان أصغر من الخليل بن أحمد الفراهيدي. يعني الأصمعي ربما هذا الذي فاته في السبق أنه تأخر هو كان أصغر من الخليل الخليل ولد في عام 100 هجرية وهو ولد في عام 120، يعني أصغر منه ب20 عاما. يقولون أنه حفظ 6000 أرجوزة وهو لما يبلغ الحلم كان يحفظ الأراجيز، فيحب اللغة العربية. الأصمعي كما قلنا أن منطقة باهلة هي كانت تقع الآن في منطقة القبيعة قرب الرياض، ربما 100 كيلو من الرياض، لكنه طبعا ولد في ذلك العصر في البصرة بعد فتح الإسلامي. القبائل لم يعد هناك نظام القبائل، وإنما خلص القبائل كلها تفرقت وانتقلوا إلى الحواضر، وانتقلوا إلى بلاد الهند والسند وإلى بلاد الفرس وإلى بلاد ما وراء النهر وإلى بلاد الأندلس وإلى المغرب الأقصى، فالقبائل كلها تغيرت أماكنها. وهذا الأصمعي نشأ في البصرة، والبصرة في ذلك الوقت كانت أيضا مدينة يعني عمرها لا يتجاوز 100 عام، لا يتجاوز حتى 50 عاما. وفي ذلك الوقت هو ولد قبل انهيار الخلافة الأموية ب10 سنوات ربما، وعاصر قيام الخلافة العباسية وتأسيس بغداد على يد أبي جعفر المنصور. تأسيس بغداد ما الذي رافقه؟ رافقه دخول الفرس بغزارة إلى بلاد العربية، إلى بلاد العرب يعني، فتأثرت لغة العرب كثيرا. هذا الفتى الأصمعي الذي منذ صغره نشأ على أشعار الجاهليين وعلى قصائد الجاهليين وعلى تاريخ وعلى لغتهم وعلى فصاحتهم، رغم أنه كان يعيش في مدينة كبيرة كالبصرة، لكنه كان يسيئه جدا اختلاط لغات العرب بلغات الأعاجم وانحلال اللغة وتدهورها، وخاصة مع نشوء بغداد. فكان يعني رجلا رجعيا في المصطلح الحديث يقول كان رجوعيا. ساءه ذلك جدا، فراح يرتحل إلى البوادي. كان بعد ما درس العلم دراسة صار يرتحل إلى البوادي ويطوف على قبائل العرب ويسجل كل ما يسمعه. كان يقيم مع القبيلة هكذا ردحا من الزمان، وكل ما سمعه من كلامهم، من أطفالهم، من نسائهم، من عجائزهم، حتى أن مرة شيخ يعني سيد قبيلة ضربه بالعصا وقال له: يا هذا أتتجسس علينا؟ أكل ما سمعت شيئا نمصته؟ نمصته يعني أنت كل ما شفت شيء دغري كتبته وسجلت علينا، كأنك أنت هنا أتيت للتجسس. يعني كان يسمع كل شيء. يعني هو لم يكن وحده في هذا، كان هناك بعض العلماء أيضا يخرجون إلى البوادي ويستمعون ويأخذون الأخبار مشافهة عن أفواه الرجال، وكانت هذه السنة بدأت في هذا العصر. ونحن نعرف أيضا يعني سنة المحدثين كانوا يطوفون البوادي لأخذ العلم من أفواه الرجال، وهو بدأ. لكن سئل الأصمعي قالوا: لماذا أنت أصبحت بحرا في اللغة ومن فعل فعلك لم يبلغوا ما بلغت؟ قال: كانوا يسمعون ويتعلمون ولا يدرسون، وأنا سمعت ودرست. فكان يعني يسمع كلام الأطفال في البوادي ويسجله ويأتي ويدرسه ويحفظه ويكرره حتى يثبت في عقله. نحن نعرف أن أول من وضع معجما عربيا أو ربما سبق إلى ذلك هو الخليل بن أحمد الفراهيدي، معجم العين. وكما ذكرنا أن الخليل متقدم قليلا، هو عاصر الأصمعي، والأصمعي تتلمذ على يد الخليل وتعلم منه، ويقال أنه جاء ليتعلم منه علم العروض وفشل فما استطاع أن يستوعبه،
فقال له البيت الشهير لعمرو بن معدي كرب الزبيدي، وهذا البيت موجود في قصيدته الكاملة في كتاب الأصمعيات: إذا لم تستطع شيئا فدعه وجاوزه إلى ما تستطيع. ولكن يقولون أن الخليل كان يستمع إلى الأصمعي ويقول هذا أستاذي وهذا شيخي. لماذا؟ الأصمعي لم يكتب معجما، لكن كل معاجم العربية منذ الخليل إلى الآن هي عالة على الأصمعي. كثير من الكلمات العربية لم تكن مستخدمة، لا يستخدمها العرب، لأنهم كما قلنا اختلطوا مع الأعاجم واختلطوا مع أقوام آخرين، فصاروا يستخدمون كلمات أخرى وتهجنت لغتهم وصارت أكثر حضارة وأكثر مدنية. لكن الكلمات هذه التي نجدها في المعاجم ويستخدمها الشعراء المتقاعرون والأدباء المتقاعرون، من أين جاءت؟ هذه لا تنسب إلا للأصمعي. حتى في المعاجم كل المعاجم تنسبها للأصمعي. يقولون أن الأصمعي حفظ أكثر من ثلثي اللغة العربية التي كانت تندثر، أتى بها الأصمعي ونقلها وعلمها لطلابه وحفظ بها لغة العرب. فالمعاجم الضخمة الآن كلها، ضخامة هذه المعاجم يرجع فضل كبير منها إلى الأصمعي. كان الأصمعي رجلا تقيا، لا أعني أنه كان تقيا يعني يغض طرفه عن المحارم أو أنه كان صواما قواما زاهدا، ليس هذا، وإنما كان تقيا في علمه، كان أمينا، كان دقيقا، كان يسجل ما يسمعه بكل أمانة وبكل دقة وينقله، وكان مجتهدا. يعني عاش الأصمعي أكثر من 90 سنة يطوف فيها على البوادي ويسجل كلام العرب ويجمع ملحهم ونوادرهم. الأصمعي لم يكن رجلا علميا من هؤلاء الذين يأخذون العلم مادة صلبة للدراسة وخلص اجثوا على الركب أمام المعلم واحمل قلمك، أبدا. هو كان يأخذ العلم على أنه ملح يعني نكت يعني، أو أنه أشياء لطيفة. وكان يجمع هذه النوادر من البوادي، يجمع نوادر الشعراء ونوادر القضاة ونوادر الصبيان ونوادر الأعراب، وكان يأتي بها إلى بغداد. وطبعا هو ظل نديما لهارون الرشيد قرابة 20 عاما، وكان يروي له أشعار العربي. فقال عنه هارون الرشيد: هذا شيطان الشعر والله. فكان يقول الأصمعي: قال: ارتفع ذكري بالعلم وكسبت رزقي بالملح. كان يأتي إلى الخلفاء ويحدثهم هذه الأحاديث النادرة والطرائف الباهرة، وكانوا يغدقون عليه من الأموال. ابن الأعرابي كان رجلا معاصرا يعني من الأصمعي، كان يحضر مجالس الرشيد. يقول: كان الأصمعي إذا حدث في جلسة فيها الوزراء والأمراء والعلماء، كان يأتي في الجلسة بأكثر من 200 شاهد شعري. وينظر كل منا في بعضنا لأننا لم نسمع واحدا منها. هو أخذها الأصمعي مشافهة عن أفواه الرجال. أليس الأشعار الجميلة جمعها المفضل الضبي في مجموعة المفضليات. والمفضليات هذه طبعا كانت صغيرة وكبرت، كما قلنا أن النساخ كانوا يكبرون الكتب ويضيفون إليها الفوائد والملح حتى تباع هذه النسخ بأسعار أعلى. وحتى أن الأصمعي بعد ذلك جمع الأصمعيات وأضيفت هذه الأصمعيات كلها إلى المفضليات، وظلت سنين تتداول، مرة باسم الأصمعيات ومرة باسم المفضليات، وهما كتابين مختلفين. المفضل الضبي هو يونس بن حبيب كان اسمه، وبعد ذلك جاء مستشرق أعتقد ألماني وهو الذي فصل الكتابين وقدر المستطاع وأعادهما إلى ما هما عليه، المفضليات في قسم والأصمعيات في قسم آخر. الأصمعي كان يعني لم يكن لغويا فقط، كما قلنا هو كان محدثا وكان عالما وكان نحويا. هو في النحو كان له باع طويلا في النحو، يعني مثل الخليل بن أحمد. وكان موسيقيا وكان عالما في الحيوان والتشريح، له كتب كثيرة في التشريح. كان يقول
له كتاب الشاة، وله كتاب الخيل، وله كتاب الجمال، كان يفصلها تفصيلا تشريحيا دقيقا، وذكر أسماء أعضاء الجسم الإنسان أو جسم الحيوانات حتى بما لم يذكره أحد. هو الذي كان يدور البوادي ويجمع أسماء هذه الأعضاء وتشريحها ويثبتها في كتبه، حتى أنه مرة كان طبعا يتنافس دائما مع معمر بن المثنى أبو عبيدة، وكان تحداهم الخليل أنه من يعرف أسماء الخيل أعطاه خيلا، وقال من يعرف يعني أسماء أعضائه، وأبو عبيدة قال أنا نحوي ولغوي نعم لكنني لست بيطريا. فأخذ الأصمعي بزمام الناقة وامتطاه بزمام الفرس وامتطاها، وجعل يسمي كل عضو فيها. إسحاق الموصلي الموسيقي الذي كان في عصر الرشيد يقول لم أرى الأصمعي يدعي علما بشيء إلا كان أعلم الناس فيه. الأصمعي في اللغة كالبخاري في الحديث، يعني هو الذي أخذ اللغة مشافهة عن أفواه الرجال بشروط تعادل شروط البخاري في الدقة والتحري. وطبعا الأصمعي كما قلنا هو ولد في عام 120 هجرية، وتقريبا هذا العام الذي ولد فيه سيبويه، أو سيبويه ولد في عام 132 هجرية. كان يتنازل مع سيبويه في النحو، وكان سيبويه يقولون هو كان أعلم من الأصمعي، وكما قلنا في النحو الخليل بن أحمد كان أعلم من الأصمعي، وسيبويه هو تلميذ الخليل، فكان سيبويه عالما رغم أنه كان صبيا فتى، هو أصلا توفي ابن 30 سنة. فيقولون كان ينازل الأصمعي في اللغة، والأصمعي ليس عالما كما قلنا، هو كان رجل ملح، كان يعرف كيف يدير اللغة، كان يعرف كيف يتناول الأمر، كيف يلتف عليه، كيف يحتال عليه. يقولون ما غالب سيبويه الأصمعي إلا غلبه الأصمعي، رغم أن سيبويه هو الذي على الحق. دائما يكون سيبويه على الحق، ولكن الأصمعي يغلبه بحلو منطقه، كان منطقا حسنا. يعني حتى أن أبو عبيدة هذا الذي قلنا عنه معمر بن المثنى كان يقول لتلاميذه أنتم تشترون البعر في سوق الدر، الأصمعي هذا يأتيكم بشعر من البادية، وشعر رديء جدا، وبكلام وعر، وبلغات ليست متداولة، ومع ذلك أنتم مسرورون. لماذا؟ لأن الأصمعي كان يقدمها بقالب جميل جدا، يعني كان داهية وكان مهتما. يعني من الذي يهتم بلغة نادرة ولغة الأعراب ولغة البوادي ويدور خلفها ويسجلها ويدرسها؟ كان مهتما، وكان رجلا تقيا فيما ينقل. وأنا علقت على موضوع التقوى مثلا بالأشياء الأخرى، لأنه كان يعني إذا ذهب إلى البادية ما كان يتفرج على الناس تفرج مراقب، هو كان يصطنع الأزمات وينظر كيف ستتصرف الناس. حتى أنه لزواجه، يعني مثلا زواجه له قصة لطيفة. يقول كنت مرة في بعض البوادي، وجئت على امرأة تغرف من بئر، فجئت أتغزل بها، وقلت يا أحسن الناس إنسانا وأملحهم، هل باشتكائي إليك الحب من باسي؟ وهي صبية وبعيدة عن مضارب قومها، فغضبت جدا وقالت وطردته وقالت له اخسأ. يقول فاستحييت على شيبتي حتى إنني أوشكت أن أخلع عمامتي ولا ألبسها بعد ذلك اليوم. وهذا يعني خلع العمامة يعني أنه خلص استحيا جدا جدا. فرجع في اليوم الثاني إلى الماء ليشرب، يعني هذه ضرورة، لم يرجع بهدف الفتاة، فوجد الفتاة تنتظره عند الماء، وقالت له هلم نمح الذي قد كان أوله ونحدث الآن إقبالا من الراس، حتى نكون ثبيرا في مودتنا مثل الذي يحتذي نعلا بمقياسي. رغم أنها تريد أن تتودد إليه، لكنها تعمدت إهانته. وحقيقة هذه طبيعة في الرجال، يحبون المرأة التي تهينهم وتعطيهم بالحذاء، لا أدري لماذا، هذا كثير منهم. في صحيح منهج الأصمعيات يدقق كثيرا في جمع النصوص
ونسبها لأصحابها. الأصمعي يا سيدتي حفظ لنا كثيرا. لماذا الأصمعيات والمفضليات لهما هذا الوزن وهذه الشهرة؟ لسبب بسيط، لأن النحاة والرواة لا يأخذون الشواهد اللغوية والشواهد الشعرية ما بعد عصر 150 هجرية للمدن، وهذه الكتب كتبت في هذا العصر قبل هذا العصر، لذلك لها هذه القيمة. يعني كل ما ورد في الأصمعيات وكل ما ورد في المفضليات هو يعتبر حجة في اللغة، حتى أنهم يقولون أن الأصمعيات ليس ديوانا للشعر ولا يعني لا يجمع الشعر، وإنما هو شواهد لغوية، هو كتاب لغوي. فهو كان يصطنع هذا. يعني مثلا حتى أنه تروى عنه قصة أخرى، وتزوج هذه الجارية التي صالحته وأنجب منها ولدا كان اسمه علي. طبعا هو ليس ابنه البكر، وهو كان أبو سعيد الأصمعي. مثلا كان مرة في الإحرام وكان شيخا طاعنا في السن، وكانت هناك صبية جميلة تطوف في الكعبة، يعني أمام الكعبة، فجعل ينظر إليها ويتأمل فيها. كان يستفزها، رآها أعرابية وأراد أن يسمع كلامها ويرى ردة فعلها. فيقول: رأيت جارية في الطواف كأنها مهات رمل، فجعلت أنظر إليها وأقلب النظر فيها، فقالت له: وكنت متى أرسلت طرفك زائدا لقلبك يوما أسلمتك المحاجر، رأيت الذي لا كله أنت قادر عليه ولا عن بعضه أنت صابر، تعيره بهرمه وتقول له: إيش؟ أنت ضعيف، يعني لا تصلح لمثلي. رأيت الذي لا كله أنت قادر عليه ولا عن بعضه أنت صابر. الأصمعي كما قلنا في الأصمعيات حفظ لنا تاريخا كبيرا. الحارث بن عباد مثلا لا يعرفه المؤرخون إلا عن الأصمعي، لأنه طاف البوادي وسمع قصصه من أفواه العرب، فهو الذي روى لنا قصيدته الشهيرة التي يقول فيها: قربا مربط النعامة مني، لقحت حرب وائل عن حيالي، لم أكن من جناتها علم الله وإنني بحرها اليوم صالي. قربا مربط النعامة مني، والنعامة كانت فرس الحارث بن عباد. فيقول لهم، هو كان طبعا أعمى وكانت قد نزلت حواجبه على عينيه، فيقول: قربا مربط النعامة مني، يعني اجعلوها قريبة، لأن الغزو قد يبدأ في أي لحظة حتى أقفز عليها، يعني هذا يقصد. لقحت حرب وائل عن حيالي، والناقة حينما تلقح أي حينما تحمل بعد حيال، بعد عقم، تحمل بعد فترة طويلة، يكون حملها صعبا، وغالبا ما تموت في هذا الحمل. سخر الزير من قوله هذا: قربا مربط النعامة مني. النعامة نحن نعرف الدجاج في عصر الجاهلية لم يكن موجودا كثيرا، كان موجودا، الديك كان موجودا، لكن دجاجة العرب كانت النعامة. وهي الهنود مثلا يسخرون من النعامة سخرية أخرى، لأن النعامة هم يسمونها شترمورغ، يعني جمل الدجاج، جمل الدجاج. فإذا قيل للنعامة طيري، قالت بين شتر: أنا جمل. وإذا قيل لها احملي يا جمل، تقول أنا دجاجة. الأصمعي حفظ كثيرا من حوادث التي حصلت في حرب البسوس وحرب عبس وظبيان، وأيضا أشعار الزير، ومنها قصائد الزير الذي يقول فيها: أليلتنا بذي حسم أنيري، إذا أنت انقضيت فلا تحوري، فإني قد تركت بواردات بجيرا في دم مثل العبير. بجير بن الحارث بن عباد لما قتله. فيقول الزير، هذه ما ورد في الأصمعيات: أليلتنا بذي حسم أنيري، إذا أنت انقضيت فلا تحوري، فإني قد تركت بواردات بجيرا في دم مثل العبير، وهمام بن مرة قد تركنا عليه القشعمان من النسور. والقشعمان هي مجموعة النسور. وهذه من الأبيات التي ذكرها الأصمعي. ومن الأبيات التي ذكرها الأصمعي أيضا أبيات ضابئ البرجمي. وضابئ هذا
كان رجلا قدم إلى المدينة وسجنه سيدنا عثمان في جناية له، وقال يتحسر على نفسه بسبب مقدمه إلى المدينة بأنه لم يكن يعرف أنه سيقع هذه الوقعة، وكان أتى إلى المدينة على جمل له يسمى قيارا، فقال في قصيدته: فمن بك أمسى بالمدينة رحله فإني وقيار بها لغريب، هو وجمله يعني. وفي الشك تفريط وفي الحزم قوة، ويخطئ في الحزم الفتى ويخطئ في الحدس الفتى ويصيب. وقد أخطأ ضابئ هذا في حدسه، حتى إن ابنه ماذا فعل؟ ابنه عمير كان من عمير بن ضابئ البرجمي، كان من الذين دخلوا على سيدنا عثمان يوم الدار، وكان من الذين طعنوه بالسيف وظل حيا وعرف اسمه وهرب، كان من أهل الأمصار. عمير داس على صدر سيدنا عثمان وكسر أضلاعه بالضبط، هذا هو الذي حصل. ولكن أنا لا أحفظ الأشياء إلا هكذا على ظواهرها. عاش عمير بن ضابئ حتى يوم الحجاج بن يوسف الثقفي، ومرة وفد على الحجاج في واسط، فقيل له: يا حجاج، هذا عمير بن ضابئ الذي قتل عثمان يوم الدار، فأمر به فقتل في ساعته. ومما رواه الأصمعي في الأصمعيات قول عدي بن رعلاء الغساني: ليس من مات فاستراح بحي، إنما الميت ميت الأحياء، إنما الميت من يعيش ذليلا سيئا باله قليل الرجاء. الأصمعي كان تلميذا للإمام الشافعي، وكان تلميذا لأبي عمرو بن العلاء البصري أيضا، هذا من القراء السبعة، كان تلميذا له. أما مكتبة الأصمعي يقولون كان إذا ارتحل من مكان إلى مكان نقل، إذا ارتحل رحلة قصيرة نقل معه مكتبته الصغيرة الأصمعي، ومكتبته الصغيرة كانت 18 صندوقا يحملها 9 بغال. هذه مكتبته الصغيرة إذا كان رايح مشوار قصير. أما إذا نقل بيته يعني معناه أنه لم يكن عالم تجوال فقط يأخذ الملح من أفواه الناس، كان عالما، وكان كان جوالا محققا، وكان عالما يسجل كل ما يكتبه وكل ما يقرأه، وترك هذا الإرث العظيم جدا. يعني حتى نلتقي في مرة أخرى ولا نطيل عليكم، وجزا الله خيرا كل من شاركنا وسهر معنا إلى هذا الوقت. الحديث كان ممتعا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.